السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من سلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه مهمه. هذه القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالخصوص والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. وصلنا للشابيتر نيميرو 6 في موديل ماركتين استراتيجيك، و plus exactement donc la deuxième partie اللي فيها غادي نحاولوا اننا نشوفوا يعني لي غران شوا استراتيجيك. دونك من بعد تقريبا يعني ما شفنا في لا بروميير بارتي تو سكي كونسيرن لاناليز اي لو دياغنوستيك اي لاناليز. دونك وصلنا دابا لواحد المرحله اللي خصنا نختاروا. دونك اي لو بروميير شوا il faut choisir quelle stratégie on va يعني adopter pour pouvoir atteindre les objectifs qui ont été déjà déterminés. Donc اللي غادي نحاولوا اننا نشوفوه ان شاء الله بحول الله رابيدمون في هذا لو بلان. On va faire un petit rappel de la première partie où dès que la démarche de marketing stratégique, on va faire un rappel fin واصلين لحد الآن. Deuxième chose, donc la classification des choix stratégiques. Donc غادي نحاولوا اننا نصنفوا هاد لي choix stratégiques. علاش التصنيف؟ باش نختاروا لان فينالمون على حسب لا سيتوياسيون ديالنا اون فا سو بوزي ان انسومبل دو كيسيون على حسب الاسئله اللي على حسب الاجوبه اللي غادي نجاوبوا على هاد يعني على دوك الاسئله، فاحنا غادي نختاروا كيل استراتيجي اون فا ديبلويي. Alors, donc premièrement, on va commencer par la démarche du marketing stratégique. دابا بقينا عاقلين يعني في départ في la première vidéo la deuxième vidéo كنا هضرنا على هاد لا ديمارش وقلنا بان le marketing stratégique est une démarche اللي يمكننا أننا نقسموها لأربعة ديال المراحل اللي هما كبار. La première étape donc c'était le diagnostic. La deuxième étape donc c'était l'analyse. ودايوغ دوزنا يعني تقريبا une vingtaine de vidéos اللي طرحناهم واللي من خلالهم يعني كنا ركزنا غير على هاد لا بارتي هادي ديال لو دياغنوستيك اي لاناليز. دابا غندوزو لا دوزيام بارتي دونك اللي كتبدا من لا فاز نيميرو 3 puis la phase يعني numéro 4. donc غادي نشوفوا فيها لي شوا استراتيجيك ومن بعد لا ميز اون ابليكاسيون ديال هاد لي شوا استراتيجيك. اوترومون دي في هاد المرحله ديال الدياغنوستيك والاناليز يعني كنا كنديروا واحد التحليل، خصنا نعرفوا داك لونفيرونمون اللي حنا فيه que ce soit l'environnement interne ou l'environnement externe. من بعد ما عرفنا هاد l'environnement هذا on a déterminé les objectifs اللي باغيين نوصلوا لهم، ومن بعد ما حددنا des objectifs donc il est temps de faire quoi? Il est temps de donc يعني de choisir la stratégie la plus adéquate pour pouvoir atteindre les objectifs. اللي من بعد طبعا هاد la stratégie qu'est-ce qu'on va faire avec? On va essayer de la mettre en place يعني غادي نحاولوا اننا نطبقوها في le terrain. Donc deuxième chose طبعا هنايا on va faire un rappel par rapport à la définition de la stratégie. هاد la définition اللي déjà شفناها ensemble كذلك واللي قلنا بأن la stratégie ou une stratégie est la manière d'élaborer, de diriger et de coordonner des plans d'action afin d'aboutir à un objectif déterminé, programmé sur le court ou le long terme. بمعنى ملي كنقولوا une stratégie فاحنا عندنا حددنا واحد الهدف، مثلا اذا اعتبرنا هذا خط زمني حددنا واحد الهدف اللي خصنا مثلا نوصلوا له من بعد 2 ans بعد عامين، peu importe هذا الهدف شنو هو. لا استراتيجي هي داك لا مانيير ولا داك الطريقه اللي من خلالها غادي نحاولوا اننا نوصلوا لهذا الهدف هذا. وهاد المساله هذه يمكننا نطبقوها في اي حاجه ماشي غير على لي زونتربريز، يعني يمكننا نطبقوها على اي حاجه. مثلا في الدراسه جو بريبار يعني مون ديبلوم عندي 2 ans، فانا هاد لو ديبلوم هذا يعني باغي نجيب مثلا فيه نقطه مزيانه لان عارف خصني نكمل القرايه ديالي وندوز لحاجه واحده اخرى. دونك خصني نجيب فيها نقطه مزيانه. باش نجيب هاد النقطه مزيانه شنو هي لا استراتيجي نقدر نتبعها؟ دونك جو في يعني اون استراتيجي وداك لا استراتيجي كنخدم عليها بوندون هاد 2 ans، ومن بعد يعني ملي كيجيو امتحانات الاخرين كتبان النتيجه. سي اكزاكتومون بالنسبه للونتربريز. دونك لا استراتيجي اي لا مانيير d'élaborer, de diriger, de coordonner des plans d'action afin d'aboutir à un objectif déterminé. وهذا l'objectif يقدر يكون يا اما في الكور ولا في لو long terme ولا في le moyen terme. Donc هذا c'est un rappel par rapport à la stratégie, la définition de la stratégie. بعد ما درنا هذا الرابيل دونك لو شابيتر رقم 6 قلنا غادي نشوفوا فيه لي غران شوا استراتيجيك. ديجا هنا ملي كنقولوا لي غران شوا استراتيجيك شنو هما هاد لي غران شوا استراتيجيك؟ الفكره هي ان
كانوا واحد المجموعه ديال الشركات بالخصوص في زيتازوني، يعني في الغرب، شركات كبار بحال جينيرال موتورز، واحد المجموعه ديال جينيرال الكتريك، واحد المجموعه ديال الشركات اللي هما كبار، اللي فينالمون هاد الشركات يعني كانوا كيخدموا واحد النوع ديال التخطيط، كيخدموا واحد النوع ديال واحد المجموعه ديال الاستراتيجي ايتترا. جاو ناس اكاديميين من بعد داروا دراسات اكاديميه، وفي الاخر استخلصوا يعني وخرجوا هاد لي غران شوا استراتيجيك من لا براتيك ديال هاد لي زونتربريز. يعني اوترومون دي الفكره هو اننا ما غاديش نعاودوا نخترعوا العجله، فاحنا تو سامبلومون غادي نحاولوا نستخدموا داك العجله. يعني سي جامي اون انتربريز سو تروف دون اون تيل ولا باغاي سيتوياسيون، بلا ما نعاودوا نخترعوا داك العجله، فاحنا غادي نتبعوا داك الاستراتيجيه راه ديجا كاينه. يعني خصنا غير بحال غادي نقولوا واحد لو مود اوبيراتوار، فوالا باش ندير هذه المساله شنو خصني ندير دونك سي بور سيت ريزون كو سو سوا في لا استراتيجي ملي كنقراو لا استراتيجي ولا في الماركتينغ استراتيجيك، فاحنا دائما كاينه اون بارتي واحد الشابيتر اللي سميتو لي غران شوا استراتيجيك. وفي هاد لي غران شوا استراتيجيك يعني كنقراو على دي استراتيجي اللي ديجا طبقوا بينو، يعني بينو في واحد المجموعه ديال الحالات بانهم سو سون دي استراتيجي اللي هما ناجحين. يعني هذه الفكره بحال غادي نعتبروا واحد الكاتالوج ديال لي استراتيجي، وحنا اذا كنا يعني واجهتنا واحد الحاله من هذه الحالات هذوما في شركه معينه، فاحنا ممكن نهجوا واحد النوع ديال يعني واحد الاستراتيجيه من هذه الاستراتيجيات باش نوصلوا لدوك الاهداف اللي حنا باغيين نوصلوا لهم. دونك هذه الفكره ديال لي غران شوا استراتيجيك. مي هذا لا يعني ان هاد لي استراتيجي غادي ناخذوهم يعني هنا ما كنهضرش على في المجال ديال الدراسه. في المجال ديال الدراسه هاد لي استراتيجي خصكم تاخذوهم يعني كما هما، لان فينالمون في الامتحان اللي غادي تجاوبوا خصكم تجاوبوا على هاد، يعني كنمتحنوكم واش عارفين هاد لي استراتيجي شنو المقصود ديالهم ولا ما عارفينهمش. مي في الحياه العمليه ولا في الشركه ما غناخذوش هاد لي استراتيجي يعني بحال غادي نقولوا اونتر بارونتيز قران منزل. مي هاد لي استراتيجي هادو ما يمكننا نادابطيوهم على حسب دي كونتكست، على حسب واحد المجموعه ديال الاشياء اللي غادي ناخذوها في عين الاعتبار، اللي يعني غادي باش نطبقوا واحد الاستراتيجيه اللي هي معينه. يعني هنا الفكره هي ما غادي ناخذوش هادشي كما هو، لا يمكننا اننا نادابطيوه على حسب لو كونتكست اللي عندنا. دونك هذه الفكره ديال لي غران شوا استراتيجيك. وهذه المساله غادي تبان بزاف ملي غادي نهضروا على لا كلاسيفيكاسيون ديال لي شوا استراتيجيك. باغ اكزومبل اذا خدينا اون بروميير كلاسيفيكاسيون اللي هنايا خديتها من الكتاب المرجع اللي كيهضر على لا استراتيجي اللي سميتو ستراتيغور، دونك ليديسيون 2019. فهاد لا كلاسيفيكاسيون هادي عندنا هاد المرجع هذا معروف. هاد المرجع في المجال ديال الاستراتيجيه كيقسم لنا يعني كينصنف لي استراتيجي جوج ديال الاصناف كبار. واحد الصنف اللي كيسميه كوربوريت استراتيجي، والصنف الثاني بيزنس استراتيجي. دونك الفكره ديال كوربوريت استراتيجي شنو هي ان ou stratégie de croissance, donc il concerne la composition et le management du portefeuille d'activités de l'entreprise. Elle vise à créer de la valeur en modifiant les frontières de l'entreprise. Donc غادي نرجع لهاد المساله اللي صدرت عليها. بالنسبه للبيزنس استراتيجي، donc elle vise à maximiser la performance de l'entreprise dans une industrie donnée à l'intérieur de ses frontières. Donc الفكره هنايا شنو ديال هاد لا كلاسيفيكاسيون ديال ستراتيغور ولا الكتاب اللي كاتبين هاد الكتاب ديال ستراتيغور. دونك الفكره هو انهم قسموا هاد لي استراتيجي جوج الاصناف اللي هما كبار. اصناف اللي متخصصه يعني في الصنف الاول اللي هو البيزنس استراتيجي اللي متخصص غير في التطوير ديال الشركه من داخل ديالها، يعني في البيزنس ديالها داك الخدمه اللي كديرها ولا داك الميتي اللي كتخدم فيه. فاحنا يعني هما غادي يقترحوا واحد بحال ان كاتالوج ديال لي استراتيجي اللي ممكن هاد الشركه انها تشتغل بهم من داخل داك الميتي بلا ما تبدل الميتي ديالها. كاينه لا دوزيام يعني كاتيجوري كوربوريت استراتيجي. الفكره هو ان on cherche à faire quoi, on cherche à modifier les frontières de l'entreprise. يعني on cherche à créer de la valeur en modifiant les frontières ولا en dépassant les frontières de l'entreprise. يعني هنا ما نبقاوش مركزين غير على الميتي ديال l'entreprise، يمكننا اننا نتوسعوا. بحال مثلا شركه كدير جودي نامبورت كوا، كدير الحليب غير الحليب بيغمون الحليب، وغادي تفكر انها دير مثلا اون استراتيجي دو ديفيرسيفيكاسيون، غادي تبدا من بعد طرح دي ياغورت دي برودوي ياغورت ولا الزبده ولا الجبن ايتترا. دونك يعني الميتي الاصل كان غير الحليب وتوسعت
ولا كاريمون داك الشركه اللي متعلقه غير يعني كدير غير الحليب غدير شركه واحده اخرى ديال الترونسبور. داك الشركه ديال الترونسبور هي اللي غتكون متخصصه في اللوجيستيك ديال الحليب باغ اكزومبل. دونك هنا هذه الفكره ديال هذا الكوربوريت استراتيجي، هو ان كيفاش الشركه ما تبقاش مركزه غير في المجال ديالها اللي هي كتشتغل فيه، نو غادي تقدر انها يعني تخرج على ذاك المجال وتطور ذاك المجال المجالات وحده اخرى. دونك هذه سي اون كلاسيفيكاسيون. خلاص انتم مطالبين يعني في الناس اللي عندهم التكوين المهني ما يمكنكمش تخدموا هاد لا كلاسيفيكاسيون في لي زيكزامان. غادي نبقاو ملتزمين بلا كلاسيفيكاسيون اللي عندكم في السيبور ديال الكور. في الكلاسيفيكاسيون اللي عندكم في السيبور ديال الكور دونك كنهضروا على 4 ديال لي كاتيجوري. دونك لا بروميير كاتيجوري اللي حنا غادي نشوفوها جميع يعني في الفيديوهات اللي غادي نطرحوا من بعد، غادي نشوفوا لي استراتيجي انترا سيكتور، وهذه استراتيجي غادي نشوفوهم جميع يعني من بعد في فيديوهات اللي غادي نطرحهم. غادي نشوفوا لي استراتيجي انتر سيكتور، غادي نشوفوا لي استراتيجي انتر انتربريز ولي استراتيجي دانترناسيوناليزاسيون. هذه سي اون كلاسيفيكاسيون. هنا يعني ملي كنهضروا على لا كلاسيفيكاسيون ما نقولوش لا كلاسيفيكاسيون صحيحه ولا لا كلاسيفيكاسيون غلط، لان في لا كلاسيفيكاسيون يمكننا نبدلوا غير المعايير، وفي اشاك فوا نبدلوا لي كريتير دو كلاسيفيكاسيون، فاحنا غتكون عندنا اون نوفيل كلاسيفيكاسيون. بحال مثلا غادي ندخل اي غناخذ اي قسم، غادي نقول فوالا غنديروا اون كلاسيفيكاسيون على حساب لو جونغ لي في لي غارسون، ولا كلاسيفيكاسيون على حساب الباكالوريا اللي عنده الباك سيونتيفيك ولا عنده باك ايكونومي ايتترا. دونك هنا هذه الفكره ديال لا كلاسيفيكاسيون. دونك حنا غادي نعتمدوا في الفيديوهات اللي غادي نطرحوا من بعد على هاد لا كلاسيفيكاسيون، لا دوزيام كلاسيفيكاسيون دي غران شوا استراتيجيك. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. حاولنا اننا نديروا ان بتي رابيل يعني فين واصلين لحد الان في هذا الموديل ديال الماركتين استراتيجيك. حاولنا اننا نشوفوا دو كلاسيفيكاسيون اللي كاينين ديال دي شوا استراتيجيك. بيان ايفيدامون كاينين دوطر كلاسيفيكاسيون، ما حنا شفنا غير جوج باش نعرفوا هذه الفكره ديال لا كلاسيفيكاسيون دي شوا استراتيجيك. دونك من هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف خير. طبعا اذا كان عندكم شي سؤال شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوها لي في لي كومونتير.